كلمات بتحبك. هيك ابتدت الحكاية، من أول كلمة، من أول قصيدة، من أول نص، من أول مقال، وما بتنتهي ولو خلصوا الكلمات. مين قال نحن اللي منكتب؟ الحكاية هي اللي بتهدينا الكلمات، وبتحلى أكتر لما تحكي عن وقفتك، عن طلتك، عن عيدك وعنك، كيف ما كنت ووين ما كنت، ووراء المعمدين بمية حضورك شهود. كانت أول قصيدة يومتها، كنت وحدك الكتار، أنت والشعب والحق، بوجه الكتار بالعدد وبالقوة وبالباطل، ومن رحم الغضب كتبت لك الكرامة هالرسالة. كتبتك ندش بيني شعر من قال، كتبني عاسمك سيف واحملني، انتو انا والحق من قلال، وتزهر القصة مجد ورجال، فيك ابتديت وانت كملني. وكملت صوتك الحق سيفك يصرخ بهيك البرية، الشعب والحق يسمعوا ويلبوا، وهوديك الكتار بالعدد والقوة والباطل سدوا دينيون برنة الفلس، وطمشوا عينيون ما تحملوا وهج شمسك. وكانت تاني قصيدة، صوتك تراتيل الغضب ونبرته تخير الذهب بقلوب كل الناس، يا وعد يا حق انكتب، يا مجد يا سيف انسحب، وجراس تمحي جراس، سيفي إلك سيفك ملك، صوتي إلك وينك يا نصر سماع، وقد ما كاس وبعد بيساع، دق كاسك دق بجبين السما، وشراب عاسمه مقفى المجد أطيب كاس. الكاس اللي شربناه بهك السنتين من رفعة الجبين ندس فيه المر، وكان المنفى وكان الاضطهاد والقهر والسجن، ومن عتمة هيك السجن وبهيك 13 تشرين كانت تالت قصيدة، مهما غبت وبعدت رح يبقى الزمن لعبي بإيدك، تهدية بكرة فرح وشموخ لمجد الوطن، وتطل شمسك عجبينه تضيف النور النقي لأرضه ولشعبه وكلمته، يتطهروا ويمحوا زمن عفن بأيامه العفن. وطليت وطاب الكاس وحلي بنبيد عودتك، طوينا صفحة القهر وفتحنا كتاب الحياة المزين بحضورك بيناتنا، بالأرض اللي حبتك وتحت السما اللي اغتنت من تطليعتك بنجمة. ولما طليت كانت رابع قصيدة، طليت وتغاوى الزمن منك يمل نبوعته شمس وقون، فيك ومعك يبدأ وعاسمك ينكتب، هل كان اسمه حروف مرسوم بذهب القلوب سميته الوطن. وكان عيدك الأول بيناتنا بعد المنفى، وفرحوا معنا رسائل الغربة، وصواتنا اللي كانت تصلك من منفانا على الوطن اللي هو أنت. وكانت خامس قصيدة، عمرك إلك غلطان هل قالك، كل البشر عمرن إلن، بس أنت كل عمرك لنا شعب ووطن، ومزين بحب ووفا، ومتوج بأرز ومجد تنسير نلبق لك. انت بلبنان وشو حلو لبنان، يكرمك بمحبة شعبه وينتلي قلبك قلوب، وبيتك وكل قلب بيتك ينتلي هدايا. وكانت سادس قصيدة، يا واعد فصول السنة بموسم مجد أخضر، بقلك شو بده المجد تيكبر،
يقطف عن جبينك كرامة ويمسح بإيده العرق ويشوف حاله بمراية وجهك مزهر. ويا مجد شو بدك بعد أكتر؟ سيصيروا القصايد يشبهوا الصح اللي هو شعارك، كملوا بعيدك على السبعة، وكل القصايد والكلمات اللي نقاله وبعد رح ينقاله وعمرك يزيد يزيد كلهم بعيدوك وبيسألوا يا من وهج الكتاب يا من لمعة السيف خلقت. وبقول من يوم التقوا اتنين سوا عجبينك ونقى الشرف اسمه كنت، يا عيد عيد صرت تعرف شو الفرح شو المجد شو يعني تحب وشو الدنيا ومنين جيت وكيف والوين البطولة بتاخدك والمين عم بتعيد ومينك انت. جنرال سمحنا خلفنا وصيتك انه ما نحكي عنك، بس الحكاية بعيدك هديتنا هالكلمات، وانت والكلمة صحاب وانت بتحب صحابك ونحنا منحبك.